اهلا البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بوصفتين رائعتين جدا لعلاج السعال او الكحه. بطبيعه الحال قناتي كتخصص بالتنظيم بالترتيب، يعني كل ما يتعلق بالبيت وبالمراه، لكن انا ما كنترددش ابدا باش نشارك معكم اي حاجه غتفيدكم وغتنفعكم، لانني كيف ما كنقولها دائما كنعتبركم اخواتي وصديقاتي. هادشي اللي كيخليني ما نترددش ابدا ولو انني كنخرج على نطاق القناه. لهذا جيت نتقاسم معكم بعد التجربه مره اللي عانيتها من هذا المرض ديال السعال. ما نتمناها حتى شي وحده فيكم، لاني كانت فيا واحد السعال حاد جدا، وداك السعال الجاف اللي كنت كنبقى نكح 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 لدرجه صافي كنحس براسي غنغيب على الوعي، وكل شيء الاعضاء ديالي صافي الالام ما بقاش كنقدر. كنت كنحس بالكحه جايه كنبدا نبكي كنقول ما هي جايه هي جايه. عندي ذكريات عجيبه وغريبه مع هذا السعال، لانه كان كيبقى فيا مده طويله، يعني مده ديال 6 شهور 8 شهور وانا ما كتحبش. مشيت عند اطباء، خديت ادويه انتي بيوتيك، خديت يعني الحليب مع الزنجبيل والعسل الثوم، كلشي جربته والو. الاطباء كيقول لي ما عندك حتى شي حاجه، يعني الناس اللي قرابين مني والعائله ديالي راه عارفيني كيفاش علاش كنتكلم، لانه فعلا كانت تجربه قاسيه عليا. الحمد لله لغايه ما جربت هاد الوصفتين بحال اللي كنت كنكذب. الحمد لله هادشي اللي خلاني قلت راه ما يمكنش. انايا مشيت الان، جيت من السوبر ماركت ودرت التسوق ديالي وخديت هاد العشبه اللي هي غادي تشوفوها حالا قبل ما قمت بالطهي. يلاه طحنتها وضعتها في هاد القنينه وغنوضعها في الثلاجه. ويدي لي الطرن، قلت ضروري نشارك مع البنات هاد الوصفه اللي راه اكيد غادي تنفع العديد منكم. وانا ما كنتسنى منكم فقط انكم الدعوات ديالكم اللي كيفرحوني، وكيف ما دعيتوا معايا بزاف في الفيديو السابق اللي شاركت معكم ديك العشبه ديال اليانسون او النافع. فهادشي كيعطينا واحد الاجر، يعني انا كناخذ معكم الاجر وانتم كنتمنى لكم الشفاء العاجل. بطبيعه الحال انا ما طبيبه ما عشابه ما والو، كنشارك معكم فقط تجربتي الخاصه. المهم ندخلوا في الموضوع على طول. قبل ثاني غينوضوا لي البنات هنا كتكلمي بزاف. المشكله انا ماشي كنتكلم بزاف، وانما كنشرح بزاف، لانني كنبغي نوصل الحاجه، كنبغي نقنعكم، كنبغي نعطيكم الحاجه من قلبي، يعني كنتكلم لكم من قلبي الخالص. هادشي اللي كيخليني نلقى راسي مشيت في الكلام وبديت كنهضر بلا قياس. يلا صافي البركه من الهضره. المهم العشبه اللي قلت لكم عليها هي هادشي، عرفتوها؟ زريعه الكتان. كلكم كتعرفوا هاد بذره الكتان او زريعه الكتان، شفتوها البنات؟ واخا المهم انا ما نبقاش ندوي بزاف، ما نبقاش نقول لكم هذه هي فيها الاوميغا 3 والاوميغا 6 المغنيسيوم، عجيبه وغريبه. هذه هي احسن انتي بيوتيك، هي زريعه الكتان. استغربت البنات، انا كنت كنتناولها لما تناولتها قلت غادي نشدها واحد الاسبوع، كل يوم كنشربها. المهم انا غنقول لكم الطريقه. والله البنات الا تفاجأت وتصدمت بداكشي اللي حاشاكم اعزكم الله، داكشي اللي خرج ليا من الصدر ديالي. تفاجأت، يعني انا كيفاش كانت فيا واحد الكحه اللي جافه. هادشي منين جا؟ عرفتي هذه احسن انتي بايوتيك للجسم، كتنقي الجسم ديالكم من السموم. هي ماشي ضروري تكون فيكم الكحه او السعال ابدا، تناولوها بلا اي حاجه وغادي تفاجئوا وغادي تردوا عليا الخبار. بالنسبه للطريقه الاولى انا جبت لكم وصفتين فعلا فعاليتهم كثيره. نزلوا الكاميرا، نبداو على بركه الله. والحاجه اللي ما نكرهكمش تضيفوها مع هاد بذره الكتان او زريعه الكتان وهي الحبه السوداء. كلكم كتعرفوا الحبه السوداء، لا داعي نبقى نتكلم لكم عليها بزاف، بحثوا وغتعرفوا كل حاجه اللي كنتكلم لكم عليها المنافع ديالها. هاد الحبه السوداء البنات راه الى مزجتوهم مع بعض النتيجه مبهره. توضعوا فقط بذره الكتان بوحدها، النتيجه مبهره في نفس الوقت. كتاخذوا الحليب سخون يعني مغلى، انا هذا غليته، وكديروا فقط ملعقه صغيره من هاد بذره الكتان. والحاجه اللي ننصحكم بها ضروري ومؤكد انكم مهما تقوموا بطحنها، المهم طحنوا دائما الكميه اللي كتحتاجوا. كيف شفتوا انا يلا طحنت هاد الكميه هذه، والنصف الاخر كنطحنوا وكنوضعوا في قنينه الزجاج وكنوضعوا مباشره في الثلاجه. ما تتركوهاش البنات خارج الثلاجه، لانها كيصبح فيها تسمم.
يعني كثير من الناس ما كيعرفوش ربما هذه النقطه، لكن زريعه الكتان لما نطحنوها نوضعوها مباشره في الثلاجه. كتوضعوا ملعقه صغيره من زريعه الكتان اذا بغيتوا، يعني غير بوحدها كافيه. انا غير كنقول لكم بالنسبه للحبه السوداء غتوضعوا فقط ربع ملعقه، غير هكا ماشي بزاف، ما تكثروش من بطبيعه الحال. هاد الاعشاب ما كيبغوش نكثروا منهم، كيقول لك مثلا 7 الحبات. لكن بالنسبه لزريعه الكتان كيف ما ذكرت لكم، لانه هي قويه لكن البنات راها عجيبه وغريبه جدا. غادي تشربوا بحال هكا كويس البنات كل نهار في الليل قبل ما تنعسوا. الحليب اصلا مهدئ ورائع جدا، انكم تشربوه دائما قبل النوم. الا شربتوها غير المده قلت لكم ديال اسبوع او النهار الثالث غادي يخرج منكم العجب المتعجب. ما تخلعوش، انا نخبركم من الان، ما تخلعوش، ما تصدموش، لان الجسد ديالكم كيتنقى. هذه هي العشبه او الوصفه الاولى البنات، راها رائعه جدا جدا، وان شاء الله ربي غادي ينزل عليكم الشفاء بعد ما غادي تناولوا هذا المشروب. بالنسبه للوصفه الثانيه اللي كنشكر الصديقه ديالي اللي كانت عطاتني هذه الوصفه، وفعلا الله يجازيها بخير والله يكثر خيرها. لقيت عليها كذلك واحد النتائج مبهره، وهي تاخذوا بصله حمراء، حبه بصله، وغادي نقوم الان ببشرها، وناخذوا فقط الماء ديالها، وناخذوا عسل النحل الطبيعي. يعني هذه النقطه مهمه، ضروري يكون عسل النحل طبيعي، ما يكونش فيه السكر ولا شي حاجه. المهم ما عرفتش البنات، الناس كيقول لي باش غنعرفوا العسل وهكا وهكا. كنتمنى انكم توجدوا العسل. بالنسبه للناس اللي كيقطنوا في نيوزيلندا كنصحكم باش تشريو العسل ديال مانوكا، انا ما متوفرش عندي، لكن تستعملوا العسل ديال مانوكا حيت هو دواء. هذاك مانوكا هو اللي تستعملوه مع هذه الوصفات ديال البصل. الحمد لله انا هذه الوصفات عطيتهم للناس صديقاتي، والحمد لله لقاو عليهم واحد العلاج ولقاو عليهم واحد الشفاء، زعما سبحان الله العظيم. غادي نقوم الان ببشر هذه البصله، ضروري تكون البصله حمراء. هي الان البصل قمت ببشره جيدا في ديك المبشره، اللي يكون الراس ديالها صغير، لاننا حنا غادي ناخذ فقط الماء هو اللي غناخذه. الدموع نازلين مع البصل. واحد الملعقه ونصفيو هكذا الماء، غير هاد شويه فيه الخير والبركه. وناخذوا الملعقه ديال العسل. هو غيكون المذاق شويه غيكون شويه المذاق المهم غيكون شويه صعيب، لكن غير غمضوا اعينكم وشربوا المشروب. بالنسبه للمده تقدروا هذا المشروب تشربوه يعني على حسب اللي تقدروا تشربوا مثلا مرتين في الاسبوع، على حسب النوعيه ديال السعال ديالكم. كتحسوا بتحسن وهكا وانتم تنقصوا المده. شفتوا غير هكذا وتشربوا، راها رائعه البنات. هاد جوج وصفات كيف ما ذكرت لكم، انا راه جربت كل شيء اللي كيخطر على بالكم، راه لغايه ما جربت هاد الوصفه، خصوصا هذه ديال زريعه الكتان راه رائعه. لان زريعه الكتان كيف ما قلت لكم راه معروفه، ديروها مع الخبز، مع اي حاجه كلها، يعني دائما تكون من ضمن الوصفات ديالكم اللي تحضروها في البيت، لانها فعلا رائعه والله، زعما شهادتي فيها مجروحه. حاجه اخرى البنات، ما تتركوهاش لمده طويله في الثلاجه، لانها تتاكسد بشكل سريع جدا وتصبح ضاره. فدائما طحنوا فقط الكميه اللي غتعرفوا انفسكم انكم غادي تناولها، لان هذه الكميه انا كنوضعها في حساء، كيف ما ذكرت لكم كنوضعها في الخبز، يعني كنوعها. يعني دائما ما تتركوهاش مده، يعني اغلبيه او الماكسيموم اسبوع، ما تجاوزش اسبوع عندكم في الثلاجه. وبليز ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو مع عدد كبير من الناس والاصدقاء ديالكم الاحباب، كل الناس اللي كتعرفوهم كيعانيو من هذا المرض ديال السعال، ما تبخلوش عليهم كذلك. وكنشكركم جدا على المشاهده، ولا عجبكم كذلك ما تنساوش تشجعوني بواحد لايك، نوصل الفيديو لعدد كبير من اللايكات، باش وتركوا لي تعليقاتكم وارائكم، وشنو الوصفات نتوما اللي كتستعملوا، باش الاخوات كذلك اللي كيقراو التعليقات نستافدوا اكثر مع بعض. وتشتركوا
تشتركوا في القناه باش توصلوا دائما بكل ما هو جديد بالضغط على زر سبسكرايب او ابوني او اشتراك، ونضرب لكم موعد قريب جدا في موضوع اخر. الى اللقاء.